منها بيت نسيت والله. يقول ولو شفتها شلون شغلتها بهدوء، كأنها طفلة تصفط بعاجاتها. يقول شغلتها هادئة بسكتة، مو مثل حبايب هالوقت تشطف الطرمة ومن جاهل يفوت تظل تصيح وتدرمح ومدري شنها، وبالمطبخ تطعج مواعين. ولو شفتها شلون شغلتها بهدوء، كأنها طفلة تصفط بعاجاتها. هي وبحور العوز كلفة وما أجت أمي، وعليها الفرح أبدا ما أجت أمي. يا خوت العيد جاءنا وما أجت أمي، بعد يا عيد البعد هيمر عليه.